تحب ترافق صغير من SOS Village باش يكبر ويبني مستقبله على مدة متواصلة؟ عليك ب application SOS VE موجودة على Google Play. باش نسهلوا لكم العملية، بعد ما télécharger l'application، من غير ما تتنقل للبنكة وفي أربع مراحل تنجم تعاون SOS Village. تفاليدي ال prise en charge نتاعك بصفتك parrain جديد، من بعد حط ال montant نتاعك en chiffres et en lettres واختار انه ال village اللي تحب تبارينيه. حط علامة la case personne physique وعمر les coordonnées personnelles، وفي ال formulaire عمر les coordonnées bancaires نتاعك واختار أول date نتاع prélèvement. وبالطبيعة كان ال parrainage عن طريق شركة، وقتها حط علامة la case entreprise وحط les coordonnées bancaires و les informations نتاع شركتك، ومن بعد زيد ال signature نتاعك ولا نتاع شريكتك. تفاليدي ال paiement نتاعك en toute sécurité، وحنا نتكفلوا بال suivi نتاع ال dossier مع البنكة، وهكا تعاون SOS Village باللي تقدر وين ما تكون. اتصالات تونس.